الحمد لله الذي هدانا للإسلام ومن علينا بتنزيل الكتاب وبعث محمدا خير الأنام. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك وأصحابه الكرام. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم. أيها الإخوة الغيارى، تعالوا نتصور رجلا قويا نشيطا في بدنه وسليما في عقله، ثم قطعت رجلاه وفصلت يداه وفقعت عيناه وجدعت أذناه وأخذ من أنفه ولسانه ونزع ما في جوفه من قلب وكبد وطحال، ثم ترك، فهل يبقى حيا؟ ولو بقي حيا فماذا يستطيع أن يعمل في حياته؟ وكذا حال الإسلام اليوم، مع أنه جسم كامل متكامل لا يمكن فصل أي جزء من جسمه، ولو فصل جزء من جسمه فيكون ناقصا مبتورا مقطوعا مشلولا. فكما لا يصلح لرجل صحيح الجسم متكامل البنية أن يكون مقطوع الأيدي ومشلول الأقدام، فكذلك لا يتصور عن الإسلام بأن يكون سليما متكاملا شاملا إلا أن يؤخذ كله ويطبق كله. أما الإسلام الناقص المبتور فلا يزن عند الله جناح بعوضة. إن الدين عند الله الإسلام، ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة. والإسلام الكامل الشامل هو أن تأخذ كله، تأخذ عقيدته وعبادته، تأخذ خلقه وشريعته، تأخذ اقتصاده وسياسته، تأخذ سلوكه وعمله، تأخذ اجتماعه ومعاملاته، تأخذ أمره ونهيه، تأخذ تبشيره وإنذاره، وتأخذه فرديا وجماعيا. أيها الجيل، لما مات النبي صلى الله عليه وسلم بدأت علامات النفاق، وبدأت المصائب والآلام تهاجم المدينة الصغيرة في كل الجهات، فارتدت الجزيرة ولم يبق على الإسلام إلا مكة والمدينة والطائف، وبدأت الروم والفرس تتربص بالمسلمين الدوائر، فقيد الله أبا بكر رضي الله عنه وأرضاه. شاور القوم: ماذا تقولون في الأوضاع؟ قالوا: هناك جيش صغير أخرجه النبي صلى الله عليه وسلم لتعذيب الروم بقيادة أسامة بن زيد الشاب الصغير ابن 17. وقال عمر رضي الله عنه: نصبر على المرتدين ما داموا يقيموا الصلاة حتى تنجلي الأمور والأحداث وتخف الآلام. ثم شاور عثمان وعلي فقال مثل مقولة عمر رضي الله عنه. أما الصديق الملهم من ربه فكان له رأي آخر، قال: أما جيش أسامة فيمضي في طريقه من يكن ابن قحافة حتى يخالف أمرا من أوامر الرسول صلى الله عليه وسلم. والبقية الباقي من الرجال تجتمع في المسجد استعدادا للخروج لمقاتلة المرتدين. والله لأقاتلن من فرق بين الصلاة والزكاة، والله لو منعوني إقال بعيري كانوا يؤدونه لرسول الله صلى الله عليه وسلم فقاتلتهم عليه. وقال مقولة التي ما زال التاريخ يشهد لها: أينقص الدين وأنا حي؟ أيها المستمعون، كم نتكلم عن أينقص الدين وأنا حي، وصاحب هذه المقولة
المليء بالغيرة الإيمانية والشجاعة النادرة هو سيدنا أبو بكر صاحب رسول الله في الغار ورفيقه في الهجرة ودار القرار، وحقا قاله وفعلا أتى في سبيل مقولته بالعجائب التي أدهشت التاريخ، وجعل نفسه جبلا منيعا أمام الفتن والسيول الجارفة. وأين نحن وقد نقص الدين من أطرافه زحفا زحفا، وأغي على عقر داره سرا وجهرا، وشن عليه ليلا ونهارا، وعُمل معه معاملة الإنسان الذي قطعت يداه ورجلاه وشتت منافذ حركاته ونشاطاته، ولا يزال اليوم ينقص هذا الدين تحت سمعنا وبصرنا صباح مساء، بل نحن الذين نأخذ من أطراف جسمه وننهش من بدنه وننهب من متاعه، حتى أصبح النقص في الدين ظاهرا والبعد عن شريعته حقا مشاهدا. ولن يتوقف الأمر إلى هذا الحد، بل يتنفس هو في جو مسموم ويعيش في بيئة منتنة، لا يجد من الغذاء إلا رذيلا ولا يتناول من الماء إلا كدرا، فكيف يبقى هذا الجسم المصاب إلى مدة مديدة وقد وفرنا لهلاكه كل الوسائل؟ ومن له عينان فعليه أن يرى أن جسد هذه الأمة قد ظلت رقابه وزرعت نفسه وفترت حميته ونهكت أعضاؤه، واليوم قد وصلت الأمة إلى أن رزيت بخطة الخصف واستنامت إلى المنزلة الدنيئة. أيها الإخوة، أينقص الدين وأنا حي؟ تنادينا هذه الكلمة الصارخة المجلجلة أن نغار على أنفسنا وأن نرجع إلى ديننا وأن نتمسك بشريعتنا ونضطرب لأدنى نقص فيه اضطراب الأليم ونتململ تململ السليم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. أخيرا أدعو الله تعالى أن يجعلنا كأصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.